عندك ولا عندي؟ عندك. عندي 17، ليش تروح وتتعب حالك؟ رح طولي بالك. 18، 19، 20. لحظة لحظة، انت رحت ممكن من هون، كيف دخلت من هون؟ والله برافو عليك، صاروا 20 ما شاء الله. لحظة، انت عن جد انت مشيت من هون، طلعت من الباب هاد كيف؟ شو؟ انتوا توأم؟ لا انت ما عم انت بفهم. عندك توأم؟ انت اخوات توأم؟ انا ما عم بفهم عليك ولا اي شيء. لحظة لحظة، انت عندك اخو توأم؟ طلعت من هذا الباب وجيت من هذا الباب. فكرت انه انتوا توأم عمال تسوي مقلب معاي. لا ليك هذا كتير بارد، شو اعمل؟ طفيه. okay. هو بيعمل مقلب. احكوا لي يا متابعين لوزة. يا نهار اسود. في حاجة أنا مش فاهماها. لا مش توأم، لا هذا مقلب. ممتاز ممتاز ممتاز. توأم، ممتاز ممتاز، توأم توأم ممتاز. انت ليش خايفاني؟ خلاص بلا صياح. يعني الواحد بيخاف أكيد. أرجوك. أنت كل شوي بلا بتطلع صياح. من المكان. الوضع relax خلاص، أدري إني ساحب. حضر الجن. أول شيء هذا اسمه ذكاء اصطناعي، هاي أول شيء. حلو ولا مو حلو؟ شوفي ها، 1 2 3. توأم توأم، انتو توأم. انت عم تهلوسي شيء؟ زي بسطولي اقسم بالله، سطلة البيت اقسم بالله. توأم، لأني أنا بدرس ذكاء اصطناعي أصلا. انت شو بتدرس؟